أهلا وسهلا فيكم. اليوم إن شاء الله بدنا نعمل دجاج ترياكي. بتقدم دجاج الترياكي مع الرز الأبيض، وإذا أنا عندي الدجاج مقطع وجاهز وعندي صويا صوص بتكون تحضير الأكلة جدا سهل وبسيط. خلينا نبدأ مع بعض نشوف المكونات وطريقة العمل. أول خطوة بدي أعملها هو تحضير صوص الترياكي. ببدأ بنص كوب صويا صوص، بضيف له معلقتين من الخل الأبيض وربع كوب مي، معلقتين سكر بني وطبعا ممكن السكر الأبيض، ومعلقتين عسل. أنا عندي العسل شوي مجمد من البرد. بحتاج كمان ل6 أسنان من الثوم المفروم الناعمة ومعلقة كبيرة زنجبيل مبشور. وبدنا بصل أخضر، فرمت 4 من البصل الأخضر. وهلأ بحرك صوص الترياكي وبتركه على جنب عبال ما أحضر الدجاج وأرجع له. لتحضير الدجاج عندي 2 كيلو من الدجاج المقطع مكعبات، غسلته منيح بالمي والخل وبتركه يتصفى منيح. هلأ برش عليه معلقة صغيرة من الملح ورشة فلفل أسود وكمان 4 معالق كبيرة من النشا. بحرك الدجاج منيح وبحضره للقلي. بس يغطي النشا كل حبات الدجاج بيكون جاهز للقلي. بطنجرة على النار بحط من 4 ل6 معالق زيت القلي وبخليه يحمى منيح قبل ما أنزل الدجاج عليه. بنزل الدجاج وبدي إياه يتحمر منيح وأقلبه كل فترة وفترة عشان يستوي ويصير لونه ذهبي حلو. بعد ما أقلب الدجاج منيح وأحس إنه وصل للون اللي بدي إياه تقريبا من 10 دقايق لربع ساعة، بكون محضرة بصلة بفرمها كبير مكعبات وكمان فلفل حلو ملون. أنا استعملت فلفل أخضر وأحمر وأصفر، قطعته مكعبات وأضفته للدجاج وبحركه شوي بدي إياه يدبل. بقلب الدجاج مع الخضار اللي أضفتها وبغطي الطنجرة وبتركه يدبل من 5 ل10 دقايق مش أكتر. بعد ما دبلت الخضار عندي شوي بضيف صوص الترياكي اللي أنا محضرته من قبل، بقلبه تقليبتين مع الدجاج والخضرة، بتركه بس 5 دقايق على النار مش أكتر. بدي إياه يتسبك وكل حبات الدجاج تتغلف بصوص الترياكي. بدي أحكي لكم إنه الخضار اللي حطيتها أنا الفلفل الحلو هذا اختياري، ممكن تستغنوا عنه. أكلتنا صارت جاهزة، بنسكبها وبنضيف على وجهها بصل أخضر مفروم ورشة سمسم. تتقدم مع الرز الأبيض وصحتين وعافية. إذا عجبتكم الأكلة لليوم وجربتوها يا ريت تخبروني بالتعليقات، بحب أسمع منكم. اشتركوا بقناة مطبخ مها وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. إذا عندكم أي اقتراحات لوصفات حابين إني أصورها وأنزلها اكتبولي بالتعليقات. مقادير دجاج ترياكي بتلاقوها بالتفصيل بصندوق الوصف، وكمان مواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. وشكرا لمتابعتكم الفيديو للآخر.